من أي اسم من اسم المتمكن؟ كتاب هذا من الاسم الأول المفرد المنصرف الصحيح. وما هو الذي لا يكون في آخره حرف علة، وحروف العلة وكما تعرفون وهي ثلاثة: ألف واو ياء. وأنتم تنظرون كتاب في آخره باء وليست أي حرف من حروف العلة. وإعرابه علامة رفع الضمة، علامة نصب الفتحة، علامة الجر الكسرة. وهنا علامة الجر الكسرة لأن دخل عليه حرف الجر باء. ما شاء الله. أبو رضا تستطيع تترجم؟ ولقد جئناهم بكتاب. ولقد جئناهم بكتاب. ارفع صوتك. ولقد ولقد और अलबत्ता नाम का माना है अलबत्ता जिन्नाम किताब और अलबत्ता तहकीक हम लेकर आए उनके पास किताब को वस्सलनाहु अलैहि ऐसी